بسم الله والحمد لله والصلاة على رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قناة عزي أنفو ترحب بكم من جديد. موضوع مولودية وهران بعد النتيجة التي سجلها الفريق، الهزيمة الثقيلة التي مني بها فريق مولودية وهران بملعب 5 جويلية أمام اتحاد العاصمة 3-0، أثقل هزيمة في بداية هذا الموسم بعد 3-1 في بجاية أمام أقبو، ينهزم اليوم 3-0 أمام اتحاد العاصمة. انهزام نجم نقول بلي منطقي ولكن قاسي، ماشي منطقي، يعني كنت ننتظر فيه، وغادي نتكلم علاش ننتظر فيه باش ما نبعد نطولش عليكم. يعني l'histoire تاع المولوديه مع l'USMA، انا من وين تنقرا وين المولوديه تربح l'USMA في l'USMA في العاصمه، ودائما نتفكر هذيك la victoire اللي تاع المولوديه في 83 في بولوغين، هدف لصفر، وين المولوديه كانت محتاجه زوج، هذاك القيس كانوا 2 points. مولوديه ربحت في l'USMA وسلكت المطيحه، و l'USMA طيح و l'USMA اللي طاحت، بينالتي مركه بارودي في الدقيقة 32. مولوديه من تما ما ربحتش l'USMA في l'USMA في العاصمه، soit بولوغين soit 5 juillet، à part خطره في الشلف 1-0 la coupe، c'était la première fois وين المولوديه ربحت l'USMA في la coupe، اليميناتهم في الشلف 1-0، 8 ولا 16 de finale، ماركة سيفاوي راني عاقل. كان فريق مولودية وهران لاباس به، كان مليح، ما كانش قوي قوي. ما نخرجش على الموضوع برك، بغيت يعني النتيجة هذه كنت خايف أنا. الشوط الأول جميل جدا، الفريق كان عنده زوج أهداف أو ثلاثة، بينالتي. أنا شخصيا، أنا رأيي نقول بلي كان كاينة penalty parce que la VAR ما انسيستوش على هذيك اللقطة، نظن بلي ما انسيستوش بالخف، وراوها منا ومنا بالخف، ومن بعد كاموفلاو ولا مانيش عارف، بانت لهم ماشي بينالتي، الله اعلم. على كل حال انا بانت لي بلي penalty. Bon، هذا ما يحصلش، ما نقولوش نحصلوا في ضربه جزاء، ربما الفريق كان يضيعها، ربما كان يسجلها. والشوط انا اللي كنت خايف منه هو ال deuxième mi-temps، كنت نقول يا ربي المولوديه تشد un quart d'heure deuxième mi-temps parce que كان عندها largement le champ، كيما نقولوا باللغة الفرنسيه، باش تربح هذه المقابله. Malheureusement deuxième mi-temps بالخف تماركا البونت، هذه اللي كنت خايف منها. وموراها malgré ça المولوديه لعبت وكانت عندها l'occasion باش تكاليزي، malheureusement ما كاليزاتش. Malheureusement le syndrome تاع l'USMA مازال يتمشى في المولوديه، ومع الاسف الشديد تلقى اثقل هزيمة في هذه المرحلة الذهاب، في انتظار مقابله متاخرة مع شباب بلوزداد 3-0، والمولوديه عاودت هودت، راهي دروك septième، راهي septième قبل نتائج غدوه ان شاء الله. كنتو عاقلين وعقلتو، قلت لكم بلي هاد الربعه، هاد المرتبة الرابعة لا تعني شيء مادام كاين compteur تاع les matchs retard، مازال باقي les matchs retard، راه باقي 12 matchs retard. Donc مولوديا دروك راهي septième بهاد les résultats تاع اليوم، راهي بارادو ربحت في مستغانم 2-0، وراهي بارادو طلعت فوق المولودية، عندها 19، مولودية عندها 18. Donc résultat تاع غدوة ان شاء الله قادرين المولودية تزيد تهود لا قدر الله، بلا les matchs retard، parce que مازال كاين les matchs retard. عليها كنت نقول شحال من خطرة المرتبة الرابعة لا تعني شيء، ما تقلقوش الفريق، نشوفو ال classement final la 15 journée مع les matchs retard. دروك la 15 journée مولودية لعبت 15 ماتش تاعها، راهي septième دروك، لا les matchs تاع غدوة ان شاء الله. و ال bilan تاع المقابلات خارج الديار bilan négatif، سبع مقابلات خارج الديار، تعادل واحد في 5 جويلية أمام بارادو 2-2، وست انهزامات. À domicile مولودية عندها 5 victoires 2 nuls، ça veut dire راحت لها 4 points. Donc bilan ما نجموش نقولوا bilan négatif الا كان كومبارو مع la saison اللي فاتت، مع les saisons اللي فاتوا، c'est un bon bilan. يعني حقيقة لازم نقولوها comparaison بال comparaison. ولكن كما تكلمت في الصيف وقلت بلي هذا ال recrutement، راني تساءلت قلت هذا ال recrutement مانيش عارف، كنت نقول ربعة تاع جوار ملاح، زاد بان هذاك عكون، هذا شاوش بان بلي عنده مستوى، هذاك قسوم اليوم ما شفناش ما لعبش، الحارس مازال ما شفناش، والاخرين كما عارفين. وتكلمت انا بغيت نانسيستي واحد دقيقة ولا زوج على رقم 9 هذاك، يعني malheureusement. ما فهمتش علاش مرة أخرى المدرب ما خرجهش. كنت نهضر مع واحد الزملاء واحد صحابي en plein match en direct، قلت لهم اودي محال، انا هكا قلت لهم محال لكان l'entraîneur غادي يخرج هذا الرقم 9 قبل ما يكمل ال partie، قلت محال. وشفت وقال لي عندك الصح، ما يخرجهاش، ما كان حتى مدرب اللي خرجها. علاش راه يلعب فيه؟ كاين واحد اللقطة في ال deuxième mi-temps، مانيش عارف شحال كان الوقت، كانت عنده une balle، مانيش عارف شحال كان يدير تما مجيت la zone تاع المولودية، و tellement il n'a pas bien contrôlé la balle طيح joueur تاع l'USMA، l'arbitre صفر la pénalty، داروا صفر coup franc عفوا، coup franc dangereux l'USMA. l'USMA ما ماركاتش، ماركات في ال temps additionnel les deux buts هذوك تاعها. La question qui se pose، علاه هاد ال joueur ما راهش يخرجه المدرب؟ مانيش عارف علاش، مانيش باين insister على هاد اللقطة. كنت نقول في الصيف بلي le recrutement، يعني كنت شاك، انا شخصيا كنت شاك بلي هذا ال recrutement ما غاديش يوصل المولوديه بعيد، ولهذا كما قال لك القوري vivement le mercato. نتمنى برك تكون الادارة تصلح الغلطة تاعها وتجيب des joueurs ملاح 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 خير من هادو اللي جابوه. انا عاود ن insister وسمحوا لي تقولوا لي انت عندك تهضر على بارادو بزاف. بارادو اللي شفت المقابلة في الواب مع مستغانم، في مستغانم 2-0، des jeunes صغار ماشي معروفين، à part بولبينا، حتى بولبينا ماشي معروفه، لاعب دولي في الاواسط، ازاد ماركا اللي مزوج points، راه عندها 10 meilleurs buteurs du championnat. ما داروش un grand match بارادو، mais ils ont bien géré la partie. كي تشوف l'effectif تاع بارادو، شوفوا l'effectif اللي l'équipe اللي لعبت اليوم، l'entraîneur دار trois changements برك، هاد زيري بالله دار trois changements، ربحوا في l'USM 2-0، راهم فوق المولوديه ب 19، مازال عندهم trois matchs retard. L'effectif تاع بارادو عاودوا شوفوه مليح، انا ما نهضرش، شوفوه مليح نتوما، شوفوا la date de naissance تاع الجواره وشكون هما الجواره par rapport l'effectif تاع المولوديه وهران، par rapport les 12 joueurs اللي جابتهم الادارة في الصيف اللي فات. هذا اللي بغيت نقوله، مانيش باين كثر بزاف. عينا وان شاء الله الادارة تصحح الغلطة تاعها في الصيف، في هذا الميركاتو الشتوي، لان الميركاتو الشتوي لازم تدعيم، لازم باش الفريق يدير مشوار جيد في ال deuxième phase، باش على الاقل الفريق ينجم يلعب البوديوم كما قال رئيس مجلس الادارة في ديك l'interview اللي دارها، قال بلي نلعبوا على ال podium. Donc هذا ما اللي بغيت نقوله، وان شاء الله تكونوا تشاركونا، يعني فضلا وليس امرا، الاشتراك في القناه، واستفسارات تاعكم مقبولة باذن الله، والى الملتقى باذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.